معجون نبغاك تنور كذا شوية. معجون سواد الليل جلاب الهموم. ايوه عز الله جلاب الهموم. منصور نعم. طيب انا عندي معجون. طيب انا شوفي المعجون هذا. يلا انت نفذ الحين. معجون احمر كذا يصير كذا فحم مولع. ما يجي لا ما يبان. ايه اللي يبان والله كذا فحم مولع يا واد. ما يجي. ايه اللي يجي والله ما يجي. احكموا علي ليه يا عهود. الله انا شاعر معروف. احط معجون معروف في بيتكم نقتينا. والله يا انا شاعر. انا مش يقول الحين فلات احط معجون في وجهه. وش في داير المعجون يطلع. المعجون يطلع هواء هواء حار. تبدي. لا كمل وشو ترى مو بسياره هي وجهي من هنا فلات هذه. دعمين ما يصير. ايه طيب الدعمين هذو والله يبغالك بس كثرة بخ. وين ما يدعمونا يا اخوي. ليه يا اخوي الله يهديكم ويصلحكم. هذا مو بمعجون هذا وشو ده. طلع هوا فلاته. ايه والله ونعم فيك. نعم فيك والله. اي والله ونعم فيك رجال طيب وسمح واخلاقك حلوه. الله يسعدك ويطول بعمرك. تراني انا احب امزح والله. عادي المزح. أيوة. المزح هوايتي. الله لا يقول اني اقلل من احد. لا والله انه بس مزح كذا المزح هو الهوا ذا حار. اسمعني وش هذا؟ ايش هذا يا ابويا؟ حركات الحبيبه هذه ماني مسؤوله عنها. اقول ايش هذه الحركات؟ احط معجون في وجهي حرقتيني والله. روح ارجع. هذا مو كلام هذا. وجهي يا وجهي انحرق صح؟ نعم. مش في كذا صريت عينك. اسمع يا شو اسمك يا؟ فلاته. طلال طلو منور محمد. طلو والله طلو. هي طلو يا طلو.